السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا صباح الورد والفل وصباح الياسمين. ما تنسوش حبايبنا اللايك والشير والاشتراك وتفعيل الجرس علشان توصلكوا كل يومياتي وكل وصفاتي، وتكون سهلة وبسيطة، تكون كده خفيفة ومش مكلفة. النهاردة بقى يوم جديد وروتين جديد هبتديه معاكم النهاردة، بعد ما انا بقى نضفت شقتي ووديت ولادي كده الحضانة. ورحت بقى عند ماما. هبتدي معاكم يومي من هناك، من اول ما بروح، وهتعيشوا معايا كده اليوم بكل تفاصيله من اول الساعة 8 لحدية العشاء، لحدية ما اجي مروح. زي ما انتوا شايفين بقى كده في شوية مواعين كده في الحوض، قلت كده شطبهم الاول. انا بصراحة طول ما انا شغالة في المطبخ اي حاجة بستعملها، اذا كانت اطباق معالق وانا بطبخ دايما بغسلها، ما بحبش اي مواعين متراكمة خالص في الحوض، بتديني كده طاقة سلبية. بحس كده لو في مواعين مش عايزة اقف في الحوض. ما هو انت يا اما هتغسلي المواعين يا اما هتطبخي يا اما هتكنسي، فلازما الحوض دايما يكون نظيف ويكون دايما مشطب. بحس ان هو كده بيديني طاقة ايجابية. زي ما انتوا شايفين بقى غسلت كده المواعين، وانا بغسل كده معاكم هقول لكم برضو انا عملت ايه في المطبخ. حاجات بسيطة يعني حوالي 7 جنيه غيرت المطبخ. يعني هو طبعا المطبخ ما كانش زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، ولا كان برضو البوتاجاز لونه كان بالشكل ده. بصراحة انا كان عندي شوية دهان اللي هو بلاستيك اللي هو بتاع الحوائط، شوية صغيرين كده في علبة، فجبت بقى فرشة وعملت فيها نقاشة وقعدت ادهن بقى في البوتاجاز وفي الحيطة. وجبت كمان اللي هو الورق اللي هو اللي انتوا شايفينه ده، هو ورق حائط، انا مش عارفة بصراحة هو ورق ايه. هو مخرفش كده، هو مش فوم ولا حاجة. بصراحة كنت عاوزة اعمل فوم بس قلت التكلفة هتبقى عالية. اللي انتوا شايفينه اللي هو الورق الحائط ده هو متر وربع ب2 جنيه ونص. جبت 3، يعني 3 لفات كده، لفتهم في المطبخ كله، يعني ادوا كده للمطبخ اضاءة وشكل ومنظر احسن مكان الاول. الحيطة كانت الاول كده على المحارة زي ما انتوا شايفين اهو. شطبت كده الحوض وهوريكم برضو انا عملت ايه. كمان المطبقية دي يعني من كتر المية اللي كانت بتوع عليها كانت مصدت كده، فدهنتها برضو. يعني بحاجات بسيطة تقدر ان انت تغيري مطبخك وتديله طاقة، وتحس كده طول ما انت واقفه فيه طاقه ايجابيه، عايزه دايما تبقى واقفه في المطبخ حاسه بنشاط كده، وحاسه ان في تغيير وتجديد، يعني حاجه حلوه برضو. تغيير حلو بحاجات بسيطه. لزقت الورق اللي انتوا شايفينه ده يا بنات، اللي هو ورق الحائط ده، اللي هو دبل فيس، دبل فيس او شمع. إيه لو الحيطة عندك بلاط برضو دبل فيس. زي ما انتوا شايفين اهو دهنت الحيطة كده من تحت. وكمان البوتاجاز زي ما انتوا شايفين عملته نفس اللون، يعني قلت كده ايه يبقى تركي تركي كده، يعني تركي اصلي. فزي ما انتوا شايفين ايه ده شكل المطبخ اهو بعد ما انا عملت له تغيير. هي الحيطة طبعا كانت على المحارة زي ما قلت لكم، يعني الاسمنت كان باين، فما حبيتش بصراحة في التصوير ان المطبخ يكون على الوضع القديم، فحبيت ان انا اديله كده تغيير، وقلت تجديد كده اخلي ماما بقى تبقى مبسوطة شوية وتفرح كده بالتجديد. يعني على قدنا يا جماعة، ما هو بصوا لو كان بايدي ان انا اعمل اكتر من كده كنت عملت. بعد ما انا بقى شطبت المطبخ، مسحت كده البوتاجاز برضو علشان اما اجي اعمل الفطار يكون ايه البوتاجاز نضيف والحوض نضيف ومش شطه، بيبقى كده كل حاجه تمام، وابقى واقفه كده مزاجي حلو ومش محتاسه. جهزت بقى هنا الفطار زي ما انتوا شايفين اهو. الفطار بقى شعب مصري اهو، زي ما انتوا شايفين بقى فول وطعميه وبتنجان وسلطه وخيار، وكمان جبنه حادقه وكمان برضو مخلل. تعالوا بقى اتفضلوا معانا. فطرنا بقى وشربنا الشاي. قلنا تاني نرجع للمواعين، ما عادش ورانا الا طول النهار المواعين المواعين. وهنخش بقى كده على الجد. جوزي بقى وانا واقفه يقول لي ايه اعملي له كوبايه شاي. يا عم يهديك يرضيك، ما انت لسه شارب بعد الفطار كوبايه شاي، ما كفايه بقى احنا قاعدين في قهوه. يقول لي لا اعملي له كوبايه شاي. ولعت زي ما انتوا شايفين بقى جنبي كده على كوبايه شاي اهو، وبرضو شغاله. وبعد كده ايه هروح اصبها ونشوف بقى هنعمل غدا ايه، ولا يومنا هيبقى ماشي ازاي. ماما هنا قالت لي ايه يا بنات بقى ولعي كده على شويه ميه علشان هنطلع فوق على السطح، هنذبح كده الفراخ لانها كل يوم بتطير وبتقع في الاراضي، واحنا ما عندناش فراخ، والفراخ خلص طارت. فطلعنا على السطح بقى زي ما انتوا شايفين اهو.
هنمسك كده بقى حوالي 6 فرخات وبطتين بغالي، هنذبحهم وهننزل تحت ننضفهم. طبعا انتوا عارفين ان الذبح على اليوتيوب غلط، لان في اطفال بتتفرج وبتخاف من الدم. فخلاص يا بنات، المية هنا هي بدأت ان هي يعني بادئه ان هي يعني لسه راح تقلب. جبت هنا الصينية بقى اللي هننضف عليها، وهجيب بقى اول فرخه زي ما انتوا شايفين اهو، وهبتدي بقى اصمتها. بتقلبها على الجنب ده وعلى الجنب ده، وبتشيلي ريشه. لو لقيت ان الريشه بتخرج كده من الفرخه بسهوله، تقلبها برضو على الجنب التاني زي ما انتوا شايفين اهو. بتغطسي كده يا اما بسكينه بمعلقه باي حاجه، يعني عامه زي ما انتوا شايفين. بشيل ريشتين لما بلاقي الريشه بتبدا ان هي تطلع بسهوله، بقى على طول فورا كده بشيل الفراخ، لان الفراخ طبعا انتوا عارفين ان هي ما بتستحملش ريشها خفيف خالص، ما هياش زي البط. طبعا نضفت معاكم الفراخ قبل كده وبط برضو قبل كده، علشان بس الناس يعني ايه ما تقولش يقع ومش يقع. فانا ايه هنضفهم كده يا بنات، ولسه برضو احنا محتارين هنشوف هنعمل غدا ايه. انا طبعا انا ما بقولش هعمل غدا ايه ولا كده، يا ماما بتقول لي مثلا هنعمل النهارده مكرونه، هنعمل النهارده فراخ، هنعمل ايه ماما اللي بتقول لي، وانا عليا بطبخ بس. زي ما انتوا شايفين بقى بنضف اهو. لما تيجي تنضفي بتمسكي الفراخ كده ريشه ريشه كده، بتنضفيها اول باول، والحته اللي تمسكيها تنضفيها كويس علشان ما ترجعيش عليها تاني. طبعا انا هنضف الفراخ وهنضف برضو البطتين. وفي اخر النهار خالص يعني كده هنكيسهم برضو مع بعض، لان احنا هنفرزهم. الفراخ يعني كانت عندنا يعني كمية، فقلنا يعني كانوا محتاجين علف، فقلنا ايه نخفف شوية كده علشان برضو رمضان جاي وعايزين نجيب فراخ. زي ما انتوا شايفين بقى نضفت الفراخ كده ومشيت عليها النار، وكمان فتحتها وغسلتها كويس. قلت بقى يصفوا كده براحتهم. شايفين بقى البط البغال يا بنات، بسم الله ما شاء الله على حجمه. وكمان هنا ولعت برضو كده على الطبيخ اهو زي ما انتوا شايفين. ماما قالت لي بقى هنعمل النهارده بقى مكرونه، وكمان هنعمل الكبده. خدنا الكبده اللي احنا يعني من الطيور اللي احنا منضفينها، وهنعمل كبده ومكرونه، وهنعمل جنبها ايه بطاطس صوابع. وكان برضو في عندنا برضو بسله من امبارح ورز. ففي يعني حد يعني في يعني اللي عاوز ياكل بسلة، وفي برضو اللي عاوز ياكل مكرونة وكبدة. فزي ما انتوا شايفين اهو، المية حطيت مية على النار وفيها شوية ملح. اول ما المية بدأت ان هي لسه راح تقلب، سقطت فيها المكرونة. وكمان عملنا الكبدة زي ما انتوا شايفين، قطعناها وحطينا بقى البصل والفلفل والطماطم والتوابل بتاعتك انتوا عارفين يعني. مرضتش بس اعمل معاكم التفاصيل علشان ايه الفيديو يعني ما يطولش عليكم. وعملت هنا التسبيكة بتاعت الصلصة زي ما انتوا شايفين. برضو في ناس بتعمل بصلصة بس، وفي ناس بتعملها ببصل. انا قطعت بصلة كبيرة مع المادة الدهنية اللي انت بتحبيها، سمنة على زيت، وبعد كده ضربت طماطم في الخلاط وصفيتها. وزي ما انتوا شايفين الغدا بتاعنا جاهز اهو. عملنا المكرونة وكمان الكبدة، وزي ما قلت لكم رز بقى وبسلة وبطاطس وكمان خضرة. هنروح بقى نتغدى. وبعد ما اتغدينا يا بنات شطبت كده زي ما انتوا شايفين برضو المطبخ. انا ما اقدرش ان انا اسيب الحوض عليه مواعين واروح شقتي، ما ينفعش خالص. لازم قبل ما امشي بكون منضفة كده البوتاجاز. وبرضه كيسنا كمان هنا الفراخ اهو والبط زي ما انتوا شايفين عشان هنعينهم في الفريزر. وكمان برضه الحوض مش شطب. زي ما انتوا شايفين الفراخ اهي بسم الله ما شاء الله، والبط بسم الله ما شاء الله حجمه كبير. يعني ممكن البط البغالي ده ممكن الوزن البطة يوصل معاك ل7 كيلو او 6 كيلو. زي ما انتوا شايفين ده شكل المطبخ اهو يا بنات. وده التغيير اللي انا عملته بسيط جدا جدا. حاجة تفرح ماما كده. وكمان لو بايد ان انا اسعدها اكتر من كده والله اسعدها. دي امكانياتنا ودي ظروفنا يا بنات، وده كان روتيني خفيف كده عند ماما. واشوفكم على خير.